طيب انا دلوقتي رحت للابليكيشن وضفت واجهة جديدة للساعة اللي هي دي ودي كمان. فالموضوع لطيف جدا. الويب سايت اللي انا ضفت منه الواجهات دي موجود عليه حاجات كتيرة جدا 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 ممكن تختار منها، وكمان بتنزل كل فترة. فبالنسبة لي كان العيب الوحيد في الساعة دي ده، والصراحة اتحل بالموضوع ده. السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد مع محمود ابراهيم. خلينا متفقين اتفاق كده ان انت لو انت عايز تشتري سمارت ووتش هيكون التكلفة بتاعتها غالية جدا، ولما بتيجي شركة تعمل حاجة زي السمارت ووتش، شركة معروفة براند زي هواوي زي شاومي زي اي حاجة، بيعملوا ساعات بسعر رخيص. دي مش بتبقى ساعات ذكية، دي بتبقى باند. طبعا احنا كنا جربنا قبل كده هنا المي باند 4 وقلنا ان هي باند بسعر قليل وفرصتها مهدورة من السوق. هسيب لكم المراجعة بتاعتها في الاي اللي فوق هنا او هنا، مش عارف بالظبط. النهاردة بقى هيكون فيديو مختلف عن الباند. نتكلم النهاردة بقى عن السمارت ووتشز نفسها، الساعة الذكية الكاملة اللي بتديك تجربة اكتر بكتير من الباند. الساعة اللي هي شكلها ساعة كبيرة كلاسيك، تقدر تلبس عليها لبس كلاسيك بتاعك، تقدر تعمل بيها اي حاجة، تقدر تعمل منها مكالمات، تقدر تعمل منها حاجات كتير مش موجودة في الباند. في نفس الوقت الشاشة بتاعتها كبيرة وعملية اكتر من الباند. طبعا الساعات الكبيرة المعروفة بتاعت الشركات غالية جدا. عندك مثلا الابل ووتش معديه ال 13 ولا 14 الف، عندك الهواوي الجي تي 2 والحاجات دي كلها هتلاقيها ب 4000 جنيه. يعني دي اسعار موبايلات اصلا مش ساعات. فكان الحل ان نلاقي ساعه زي الساعات الكبيره دي بس صيني او تقليد. الصراحه انا ما حبيتش الفكره دي قبل كده خالص، لان كل الساعات اللي كنت بشوفها تقليد او مش اوريجينال من الشركه نفسها كان بيبقى فيها مشاكل كبيره جدا بالنسبه لي، ان انا ما اقدرش حتى استخدمها. زي مثلا ان الساعه دي بيكون السوفت وير بتاعها وحش جدا، يكون كمان البطاريه بتاعتها يعني سيئه جدا. يعني هي بتبقى بتشتغل ساعه، يعني هي اسمها ساعه وبتشتغل ساعه برضو. ما كانتش حاجه عمليه خالص، مش ضد الميه، فدي حاجه طبعا يعني مش كويسه خالص. لحد بقى بدا الموضوع يتطور شويه في الساعات وواخد ترند دلوقتي. الشركات كلها عماله تنزل ساعات، سمعنا ساعات كتير عماله تنزل مش براند وكويسه جدا. فانا النهارده دورت على افضل ساعتين. الساعتين دول اخترت ان يكون فيهم حاجات اساسيه ما اقدرش استغنى عنها، زي مثلا ان هي بتكون بتدعم اللغه العربيه، بحيث ان انا لو جالي اشعارات باللغه العربيه اقدر اقراها. زي مثلا ان هي تكون البطاريه بتاعتها كويسه جدا، زي مثلا السوفت وير يكون مقبول الى حد كبير. يعني مش لازم اخد تجربه الساعه الذكيه الكامله، ولكن ما اخدش تجربه برضو يعني حاجه ملهاش اي علاقه بالموضوع. وكمان الحاجه الثالثه اللي حطيتها في الاعتبار شكلها يكون كويس. كمان بقى يكون في الساعات دي مكالمات، لان يعني انا لو ما فيش في الساعه دي مكالمات، طب ما هي فرقت ايه عن الباند؟ الشاشه بتاعتها كبيره شويه. طب ما في شركات كتير زي مثلا ريلمي نزلت ريلمي واتش ما فيهاش مكالمات، ولكن عباره عن باند كبيره. النهارده بقى معانا الساعتين دول. الساعتين اللي معانا النهارده الساعه الكي 8 اللي هي بتيجي بتصميم مشابه لتصميم الابل واتش، والساعة التانية اللي بتيجي بتصميم يشبه الهواوي جي تي 2 او الساعة الكلاسيك العادية. طيب هنبدأ بايه؟ تعالوا نبدأ بالكي. اول حاجة تعالوا نشوف محتويات العلبة. طبعا الكفر ده مكتوب فيه السبيكس بتاعت الساعة بالظبط، وانا احترمت جدا الحركة دي عندهم يعني. اول حاجه اول ما بتفتح العلبه بتلاقي الساعه مباشره في العلبه. بنسيب الساعه دلوقتي على جنب ونكمل. اول حاجه هنا الشاحن المagnetic بتاعها اللي هو شاحن لطيف جدا، خلوه هنا على جنب. وبيجي معاها الاستراب الاخضر في اسود ده، وبيجي معاها استراب تاني اسود عادي. طبعا حاجة جميلة جدا ان هي جاية معاها 2. وهنا الجايد بتاع التشغيل وحاجات كتير عن الساعة.
من ضمنها الابليكيشن اهو، الابليكيشن اللي بتقدر من خلاله تشغل الساعة، وبيجي الكتالوج نفسه بلغات كتير. طيب نسيبنا بقى من العلبة ونروح للساعة نفسها. اول ما بنمسك الساعة هنلاقي استيكر هنا كده، هنشيله. طبعا انا جربت الساعة وشغلتها قبل كده، بس انت بتدوس على زرار الباور وفي الاغلب هتبقى فاصلة، هتحطها في الشاحن. تعالوا نشوف الشاحن بتاعها ونكمل. طيب ده الشاحن بتاعها، هتلزقوا فيها كده، مجرد ما تحطوا عليها هيشتغل مباشرة. نقلب كده، مجرد ما تحط الساعة عليها هيقولك اهو تشارجنج، وهتشتغل مباشرة. اللذيذ في الشاحن ده ان الماجنتيك بتاعه يعني قوي شوية. وهنا هتلاقي هنا كده ليد اخضر بيبين لك الشحن. طيب الاستراب بيركب بشكل سهل جدا. هتلاقي من هنا كده مجرى، هتحط المجرى هتحط الاستراب ده فيها وهيعمل كليك. في هنا زرار بيمنع ان هو يتحرك تاني، ودي حركة مميزة جدا. هننزل التاني من هنا برضو كليك. برضو مش اغلب الساعات اللي بتيجي بيبقى فيها الزرار ده. طيب شكل الساعة ممتاز جدا جدا جدا، يعني الشاشة الريزولوشن بتاعها حلو. كمان الزراير كلها اللي فيها شغالة، هي بتيجي هنا من الجنب ببكرة تشبه الابل ووتش، وبتيجي بزرار تاني. وفي هنا من الجنب التاني المخرج بتاع السماعة. طبعا الساعة فيها مايك وسماعة. طيب نبدأ بقى مع الساعة ونشوف ايه اللي موجود فيها. مبدئيا كده الساعة دي بتتقدم ببطارية 200 ملي أمبير وشاشة 1.7 إنش من نوع IPS. شاشة ممتازة وكبيرة، والحواف بتاعتها رفيعة. يمكن هي الحتة اللي تحت دي بس شوية، ولكن مجملا الشكل بتاع الساعة ممتاز جدا. أول حاجة هتلاقي فوق عندك هنا منيو بتقدر تتحكم منها في الإضاءة، وإضاءة الساعة دي ممتازة. هنا تقدر تحدد إذا كانت الساعة تقدر تنور لما تقلب إيدك ولا لأ، وشغالة هنا كويس جدا. وهنا وضع الليل، وهنا عرض التطبيقات. تطبيقات في الساعة دي كتير جدا وممتازة جدا. زي ما انت شايف هنا الساعة فيها البكرة، تقدر تقرب وتبعد منها، وتقدر كمان لو انت دخلت في اي حاجة، يعني مثلا تعال نخش هنا في السيتنج، هتلاقي عندك البكرة دي شغالة معاك في كل حاجة. طبعا الساعة ممكن تخلي الواجهة بتاعتها عربي الكلام وكل حاجة، وبتقبل الاشعارات بالعربي، ودي حاجة كويسة جدا. اول حاجة هتعمل كونكت من الايكون دي او التطبيق بتاع الساعة اللي هو هتلاقيه هنا او في الكتالوج. هتعمل سكان للكيو ار ده، وهو ابلكيشن اسمه فاندو اب. الابلكيشن هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. الابلكيشن سهل جدا. اول ما تتوصل بيه بالساعة هتحدد الاشعارات اللي انت عايز تشوفها ولا لا، وهكذا. والابلكيشن بسيط جدا يعني. خلونا نشوف بقى الواجهات اللي بتيجي بيها الساعة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 واجهات بجد جميلة وشكلها تحفة. وضربات القلب هنا شغالة كويس جدا. هنا تقدر تروح على ضربات القلب على طول، وهنا شغالة كويس جدا زي ما احنا شايفين. السنسور منور من تحت، وبتجيب ارقام حقيقية. طبعا مش ارقام طبية يعني، ولكن كساعة ارقام ممتازة مش ارقام فيك. بقى نتعرف على الابليكيشنز الموجودة في الساعة. طبعا هي ابليكيشنز كتير جدا. تلاقي هنا عندك الاتصال، وهتلاقي عندك لو انت عايز تتصل برقم، وهتلاقي سجل المكالمات، وهتلاقي التحكم في الموسيقى. بس هنا في مشكلة ان التحكم بالموسيقى هنا بيتحكم من خلال الساعة بس. يعني انت تقدر تشغل الاغاني على الساعة نفسها، ما تقدرش تتحكم في الموسيقى على موبايلك، وده في وجهة نظري عيب كبير جدا يعني. المفروض كنت تعمل لي اوبشن ان انا اغير التراك من هنا، مش على الساعة بالظبط. في التقويم اللي هو الايام بقى وكده، وتقدر تغير برضو هنا
بالبكرة، ودي حاجة ممتازة جدا. في عندك هنا البلوتوث، وعندك الفايلات، وعندك التمارين، ووضع النوم. طبعا وضع النوم هو جايب ان انا نمت 5 ساعات وانا اصلا ما كنتش لابس الساعه وانا نايم. هنا ده وضع بيفكرك انك انت قاعد كتير، فبيقول لك كل شويه قوم يعني واتحرك. وهنا تقدر تسجل مقطع صوتي جوه الساعه نفسها. الساعه على فكره فيها مايك طبعا، وفيها سماعات عشان تقدر تعمل مكالمات منها. طبعا الزرار اللي تحت التاني ده بيوديك للهوم، بعد كده بيقفل الساعه، وتقدر برضو تشغلها منه، او لما تقلب الساعه هي تشتغل لوحدها. في هنا بريشر او ضغط الدم، ما كانش دقيق قوي الصراحه معايا. عندنا هنا بالنسبه للرياضه المشي والجري والكلام ده. وفي هنا بودي تمبريتشر اللي هو درجه حراره الجسم، وبرضو مش شغال كويس، دايما بيجيب درجه حراره في الثلاثينات كده. وده وضع الصراحه ما فهمتش يعني عايز ايه. هو انت بتدوس ستارت بيديك حاجه 90%، وبيشغل سنسور القلب، ضربات القلب. طب يعني ده ايه يعني؟ ده مش فاهم. رسم القلب وشغال كويس الصراحة. هو الصراحة الساعة فيها سنسور قلب كويس، لكن وبقية السنسورز مش موجودة في الساعة، فتقريبا هو بيعمل ارقام عشوائيه او ارقام تقريبيه. وهنا تقدر تختار الستايل بتاع الساعه اللي هو 9 ابليكيشن، ولا العرض السمارت اللي احنا كنا عاملينه في الاول. وفي حاجات بقى مفيده على طول، زي مثلا الستوب ووتش. تقدر تعمل ستوب ووتش وتعمل وتخليه وتفضيه وتعمل كذا واحد، ودي حاجه ممتازه جدا. وفي هنا كمان آلة حاسبة، ودي حاجة برضو ممتازة. وفي هنا وضع الحفاظ على الطاقة، وهنا ده بيفكرك انك تشرب مية، ودي حاجة برضو كويسة جدا. بالنسبة للمكالمات في الساعة دي، الساعة قدمت تجربة متوسطة بالنسبة للغرض اللي هي معمولة عشانه، كويسة جدا ان انت تقدر تتكلم من الساعة. لو انت مثلا في ايدك حاجة او هتعمل مكالمة سريعة، طيب انا جاي لك الكلام ده. فالموضوع هنا هيبقى عملي جدا، وهتتبسط يعني. المايك كويس والسماعة مسموعة. التعليق الوحيد في الساعة دي، او العيب الوحيد اللي انا شايفه في الساعه دي، البطاريه بتاعتها يعني ما اقدرش اقول ان هي تكمل يوم خالص. شويه استخدام ليها وقياس قلب ومش عارف ايه، انا طبعا كنت بضغط عليها ودايما نوتيفيكيشن واشعارات على طول، برضو في الاول والاخر على حسب استخدامك. لكن كنت اتمنى ان الساعه تتقدم ببطاريه اكبر من. ندخل بقى على تاني ساعه معانا النهارده. طيب نشوف اول حاجه محتويات العلبه. اول حاجه هنفتح نلاقي الساعه مباشره قدامنا. هنطلع دي كده ونرجع للساعه مره تانية. هنلاقي هنا الكيبل بتاع الشحن، وبرضو هو ماجنتيك، يعني من هنا كده تقدر تكونكت على طول بالساعة. بعد كده هتلاقي اليوزر مانيوال اللي هنا هتستخدمه عشان تجيب الابليكيشن بتاع الساعة، لان الساعة فيها مشكلة في الموضوع ده. الكيو ار اللي هي بتظهره على الشاشة بتاعتها ما بيكونش كامل، عشان الشاشة مدورة والكيو ار مربع. طيب خلينا نبدأ في الساعة على طول. الساعة بتيجي باللغة العربية. تقدر انت برضو تختار من اول ما تشغلها اللغة اللي انت تقدر تشغلها بيها زي الساعة التانية. الساعة برضو فيها اغلب الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها في الساعة التانية، ولكن هنا بتيجي بواجهات اقل. الواجهات هنا مش لطيفة خالص. في طبعا واجهات كويسة وشكلها ممتاز. الشاشة بتاعت الساعة دي كويسة، اضاءتها كويسة. الساعة هنا بتيجي ببطارية 300 ملي امبير، وشاشة 1.3 انش من نوع TFT. الساعة فيها مستشعر ضربات القلب، وشغال بطريقة ممتازة برضو. ولكن هنا بقى بيزيد في الساعة دي اوبشن فوق الممتاز، وهو انك تقدر تعمل كونكت بسيري او جوجل اسيستنت. انتوا مش متخيلين يا جماعة الموضوع ده مفيد قد ايه. انت ممكن تتكلم مع جوجل اسيستنت تخليه يعمل لك اي حاجة في الموبايل. تقول له مثلا اظبط منبه، تقول له مثلا اظبط تايمر، تقول له مثلا ايه الطقس دلوقتي، اتصل بحد. الحاجات الكاملة بتاعت جوجل اسيستنت كلها موجودة
هنا الموضوع شغال كويس جدا، وميزة بجد قوية جدا. في الساعة دي اقدر اقولك البطارية بتقعد معاك يوم بشكل سهل جدا. بطارية ممتازة، استخدامها كويس جدا، قعدت معايا يوم مع استهلاك كتير جدا. طبعا بجربها وكده، فده شيء ممتاز بالنسبة للساعة دي. طبعا الساعة دي مش بتيجي باللون ده بس، لا بتيجي بكذا لون، وفي منها كمان بستراب معدن او استيك معدن. الساعة بتيجي زي ما انتم شايفين، الماتيريالز بتاعتها الصراحة محترمة جدا. والسماعة هنا اقوى بكتير من الكي 8، وتجربة المكالمات عموما هنا افضل بكتير، برضو بتيجي برضو بالمكالمات وكل الكلام ده. الساعة دي الصراحة انا شايفها اختيار ممتاز جدا، فيها كل حاجة تقدر تعوزها زي ما احنا شايفين. واجهات، هي الحاجة الوحيدة اللي كانت ناقصاها ان يزيد لها شوية واجهات. طيب انا دلوقتي هزود واجهة كده كمان، وهوريكم الشكل بتاعها هيكون عامل ازاي. طيب انا دلوقتي رحت للابليكيشن وضفت واجهة جديدة للساعة، اللي هي دي ودي كمان. فالموضوع لطيف جدا. الويب سايت اللي انا ضفت منه الواجهات دي موجود عليه حاجات كتيرة جدا ممكن تختار منها، وكمان بتنزل كل فترة. فبالنسبة لي كان العيب الوحيد في الساعة دي ده، والصراحة اتحل بالموضوع ده. وفي نهاية الفيديو، لو انت لسه بتتفرج لحد دلوقتي، احب اشكرك جدا، وافكرك ما تنساش تنزل تعمل لايك وسبسكرايب، لان ده حاجة تخلينا نقدر نستمر. وملخص اللي انا شايفه في الساعتين دول ان هم ساعات ممتازة على السعر اللي هم بيقدموه. الماتيريالز محترمة. البطارية بتاعت الكي 88 اتش بلس بطارية ممتازة، وبرضو الكي 8 ما كانتش البطارية بتاعتها وحشة للدرجة. الساعتين يعتمد عليهم، شكلهم كويس، بيقدموا قيمة مقابل سعر كويسة جدا. لو بتفكر تشتري ساعة ذكية، انا ارشح لك الساعتين دول جدا. بالنسبة لسعر الساعتين دول، الساعة الكي 8 بتتقدم بسعر 750 جنيه، الساعة الكي 88 اتش بلس بتتقدم بسعر 800 جنيه. اجيب الساعات دي منين؟ هتلاقي تحت في الديسكريبشن الاماكن اللي بتبيع الساعة دي. خلي بالك ما تشتريش الساعة دي من اي مكان من غير ما تتأكد ان هي نفس الساعة اللي موجودة هنا، عشان ساعات بتكون في ساعات عشان ساعات بيكون في حاجات مش اصليه طبعا، يعني مش زي اللي انا شرحتها عشان ما تجيبش الساعه من مكان تاني وتلاقيها مختلفه. لينك في الديسكريبشن وفي اخر الفيديو احب اشكركم جدا على الدعم، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب لو انت مش عامل. وبس كده، سلام عليكم.